هو اكيد انا شو ايه بقول لك شغله، انا اذا اكو بيها حظ شويه ترى من زينب، اذا بيها شويه حظ ترى هو من الله زينب، الله واذا عندي شويه ملحه ترى من زينب. ها سلام الله أي عليها. وانا من زمان يعني شنها زينب عندي علاقه ايه بزينب قويه، فرحنا نسمعها لان وقت ما بقى دقيقتين ثلاث نعم. عندنا نعم دقيقتين ايه. رحنا السوريا وما خلونا نطب عليها ايه. شان الوضع مخربط، توسلت بالحرس ايه. وصلت بالحرس وطبيت، بس ثاني كلها انا ما ناسيش وعيوني الكفي اها، حتى مره اذكر ذكرتش من نسيت. الله ابني راد يشوف دمعي وقلت له لا، لكن قبالك امام الكل بكيت. الله الله باب دارك ما ادقها من الدجيش، انت امي. الله امي وهيبتي اللي بيها احتليت. الله ويوم قالوا لي بخطر صار الضريح ايه؟ براية العباس بتحزم اجيت. الله الله اي اجيت اي اجيت وشايل اشعار الطفوف ايه؟ اكتب بدمعي قصيدة وتصفى بيت. الله بيت بي زينب يسير بلا كفي. الله بيت بي كلمة عتب بس استحيت. الله ويوم شفتش على الهزل والدنيا ليل دورت بدر العشيرة وما لقيت. الله ايش قد بكيت وبين بعين النعاس وراسه على الشباك خليته وغفيت. ومن غفيت الصوت سمعه من الضريح، لا تنام اقعد يا من لي احتنيت. الله الله اقعد يا من لي احتنيت، حاجتك صارت يا شاعرنا وراي اقعد. الله اقعد احكي لي مثل حتشي الكوميت. قالت اقرا لي قصيده ام العتاب. قلت خادم لتنشقره ما دريت. قلت خادم لتنشقره ما دريت ما دريت شنها زينب هاي اسمعها اريد. ايه. وانا خايف مستحي او حاير وبقيت. قالت ايدك هي شخلها لو قريت. الله يلا قوم اقرا يا شاعرنا. او قريت قريت شنها زينب هاي بتحام الدخيل بس عجيبه نشوفها بلا يا اهل. الله كون اخت عباس تركب على الهزيل يعني يا ستار عباس انكتل. هي زينب هاي عناقه وتميل. الله ومن تميل الريح يسندها بخجل بيها هيبه حيدره وزعل تشفيل وبيها صبر حسين لاحه ويا الزعل. والعجيبه شلون يحبيها الغريب واني اعرف زينب اطباع الكفل. أيوة وشن راس حسين ذاك على الرمح. الله وهذا يا سيف الذبح خير العمل. العمل وين وين سبع القنطره وسبع الطفوف. الله ايش صبر الراس على رمحه وما نزل. الله الله بعينه من شاف الشمر صوته يلوح بما تنزينا بكيف عباس احتمل. الله يعني هاي ام الخدر زينب اقول يعني ايس لا خدرها ولا اهل. الله يعني لا شفالها يلوح الشفوف او لا ام الحملات من صاحت حمل. الله يعني ظلت بين شتان الحسين وبين سلاب الربا بحضن الفشل بس على عناد الوقت وش ما يجور ما تهبط راس هرباء الفحل. هي زينب ما يغيرها المصاب ان كان عناقه وذا فوق الجبل. الله هي زينب ما يغيرها المصاب ان كان عناقه وذا فوق الجبل. ومن قضيت انطت دمعه من الطفوف وفززتني لان بالدمع عن شوي. الله وفززتني لان بالدمع عن شوي. الله ما شاء الله عليك يحفظك الله ابداعك وروحك وصدقك الواضح الله يحفظك من عيونك من ادائك الكبير.